بالتالي راح تكون شيء wow بصراحة، ما توقعتها بالوساخة. ابو الحكم، توقعاتك؟ 4-1 للبرازيل. خلصنا الجوازات. Appreciate it. هذا السرة مال TSA تفتيش. جاهزين جاهزين العراق. هلا، ايش قد النتيجة؟ ها؟ ايش قد النتيجة؟ والله العظيم يا حظي، اني ما مشنص، انا من اشوفه بالتلفزيون يخسرون، انه جاي اشوفهم وجه بوجه. You're in America! You're in America! هذا العنصري، هذا العنصري، هاي شافنا بنحتفل، اجى يقول هاي امريكا، هاي امريكا، هو لاجئ حاله حالنا. خبز العباس لا تتمادى، خبز خبز العباس لا تتمادى، خبز خبز. تقول خطط الجوية العراقية وراح للمكسيك. صديقي، ايش قد النتيجة؟ 5-0 2-0 2-0. ايش لك فيه؟ قاعد تلعب. يا الله، جايك يا منتخب. فتح الباب الكاع، فتح الباب الكاع، فتح الباب الكاع. في العراقيين والنظافة، والله عمي نظيفين، شوف النظافة، والله نظيفين، والله نظيفين بعد النظافة. شوف شوف هاي الطيارة كانت كلها عراقيين، هسه نازلين. ويانا اللاعب ايمن حسين. حبيبي، احنا جايين من الاتحاد. اي. جايبينكم تكتات وموجودات بهيلتون، اي واحد، اي موجودات. تعالوا هناك مرة. serious والله، اذا ما لقيتوني بالطابق السابع تقتلوني. شوف الزباين، شوف الوضعية، المكسيك تعبانة والله. يعني عبالي راح تكون شيء wow بصراحة، ما توقعتها بالوساخة. المهم احنا جايين على مود اللعبة، ما جايين نفرفر على سوالف. فد شوية راح نروح للتجمع مال العراقيين و راح اصور لكم الهوسات. يلا، بس شنو رايكم بالقلافه وال dress؟ غير شكل. يعني المفروض وصلنا للتجمع، المفروض، بس شو ماكو. كانت نهاية يومنا الأول. كان يوم كلش حلو، كلش تونسنا، الأجواء مو طبيعية، التشجيع، الحماس. باكر راح انزل فيديو ثاني.